السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى كاملين تكونوا مزيانين، كلشي هو هذاك. المهم اخيرا نعمل فيديو جديد اخيرا، ولكن ما تسنيتوش بزاف. كنظن تسنيت واقيلا شي 10 ايام ولا شي حاجة بحال هيدا على اخر فيديو نزلته في يوتيوب. وهذا الفيديو عاود بالدارجة المغربية حيت اليوم بغيت نشارككم شي حاجة على المانيا. يعني ملي كنعمل شي حاجة على المانيا كنبغي نهضر بالدارجه، ملي كنعمل شي حاجة على المغرب كنبغي نهضر بالالمانيه باش الالمان يفهموا، ولا اصحابي اللي هنايا ماشي ضروري يكونوا المان. ولكن المهم اليوم غنوريكم الشمس فين هي. اليوم غنوريكم النهار ديالي كيفاش كيدوز مع الخدمة اللي هو في العمل التطوعي. اللي ما عارفش، انا كنعمل Bundesfreiwilligendienst اللي هو العمل التطوعي هنايا في المانيا ولا في ميونشن، وفي نفس الوقت كنقرا اللغه. دابا جبرت 8 و 58 بالضبط ان شاء الله. شفت قبل ما نبدا الفيديو، ودابا ماشي جبرتوني قدام المدرسة اللي كنقرا فيها. انا كنقرا في Volkshochschule وعندي الحصة ديال اللغة الالمانيه. غنقرا دابا، موراها غنمشي direct للخدمة وصافي. غنخليكم تشوفوا الاجواء، الا عندكم شي سؤال تسقسوني وكذا، ونتلاقاو بعد شويه. المهم دابا خرجت ال Pause، عندنا كيقولوا لها Pause. غنمشي لواحد السوبر ماركت حدايا، غنشري شي حاجة ناكلها حيت ما فطرتش في الصباح. في الصباح اصلا قبل ما نبدا لكم انا الفيديو مشيت، كنت عندي خصني نجيب واحد الورقة من ال Ausländerbehörde اللي هو مكتب الاجانب. كان خصني نجيب واحد الورقة عليها، نضت بكري، نضت مع ديك 7، مشيت جبتها عادي، جيت من هنايا مباشرة وصورت لكم ديك الفيديو. عليها باقي ما واكلش، شربت القهوة ديالي عملتها قبل ما نمشي. هذا كان عامله في واحد القرعة عندي، عملت قهوة فيها وديتها معايا. المهم نمشي نشري شي حاجه، اي شي حاجة صغيرة من ال supermarché. هنايا عندي البارح كنت لعبت في فوليبول وطاحت لي الكره هنايا، بقات لي واحد العلامة كتقول لي انت انا لعبتي في فوليبول. لا ما عرفتش حتى كيفاش جات الكره، جات الكره فقعت لي بوجهي من هنا. دابا كاينه Volkshochschule اللي هي المدرسة اللي كنقرا فيها اللغة من شحال هادي، ملي ان شاء الله جيت لالمانيا تقريبا عام دابا ودازت كطير. عندهم بزاف ديال شنو كيقولوا لا، بزاف ديال المحطات، يعني بزاف ديال المدارس منتشرين هنايا على المدينة. وانا جات فيا هادي حيت كنقرا واحد ال level على حسب كتقرا ال level اللي انت خصك، وجات فيا هادي بعيدة بزاف على الخدمة، بعيدة بزاف، خصني ساعة تقريبا، ساعة ديال الطريق، يعني fast ساعة. كنشبر تقدر نشبر ال S-Bahn وال U-Bahn اللي هو المترو عادي، وعادي تك الباص ولا، المهم بعيد الصراحة. اللي كيعرف ميونشن، اللي كيعرف مناطق هادي Neuperlach Süd، وانا كنخدم Untermenzing، بعيدة بزاف. المهم هاد ال supermarché بعيد، خصني نبقى واقيلا شحال ماشي. المهم نتلاقاو ديك الساعة. غنشري شي حاجة من هنايا وصافي، شي حاجة خفيفة تنمشي للخدمة، وديك الساعة ناكل. ولا كاينة حتى ديك الدانونس هنايا، شي حاجة بحال هايدا مثلا. كاينة هاد اوريو واعر، وصل من المغرب ولا باقي؟ بحال ice Oreo fresh milk snack. عندي شي حاجة بحال هايدا، واحد ديال بحال داناب، واحد كوكيز. 4 دقايق ويبدا الدرس، انا باقي. زعما شني ما يكون عندي كخصني نبقى نعمل حاجة على خاطري، حد ما كيجري عليا. لا لا، انا زعما عادة والله الا زعما كنجي في الوقت وكذا، ولكن ملي كيكون كنصور شي فيديو ولا خصني ناكل ولا شي حاجة كخصني نتقل شي حاجة. المهم 4 دقائق هي هذاك غنجي في الوقت. Ist auch eine schöne Formulierung, finde ich. Ja. ان شاء الله ساليت. كنسالي مع ديك 12 و 15 دقيقه. دابا تعطلنا شي 4 دقائق اكثر، وانا خصني نمشي نلحق المترو، حيت اذا ما لحقتش المترو اللي ماشي دابا غنزيد نعطل الوقت وغنزيد انني نتاخر على الخدمه. عليها خصني نمشي دغيا دغيا دغيا. كنتمنى انني نلحق. نعملوا الرياضة شي حاجة واخا عندنا كان 4 دقايق ويجي. كنت على المحك. مشكلة باقي، يعني واخا غنشبر هاد ال train هذا اللي كنقولوا ال U-Bahn، خصني باقي نشبر ال S-Bahn، واحد ال train سريع كيكون باقي واقيلا حتى الباص. المهم الباص ينشبر الباص يا نمشي 10 دقائق على رجلي ولا شي 11 دقيقة، 10 دقائق يمكن. المهم نشوفوا شنو هو، شكون اللي حسن. لحقت على دقيقة واحدة، كان غيمشي عليا ال train، ودابا حنتسنى الباص. باش تعرفوا الحياة ماشي سهلة، شحال ديال الحاجات عيب باش نمشي من القراية للخدمة. المهم ولكن غنكون تأخرت الخدمة إلى شي 10 دقائق وما كنظنش شي مشكل. دابا وصلت للخدمة، وصلت قبيلاتي شي ساعة دابا. المهم حيت عليا، كتعرفوا الحرارة اللي كاينة هنايا دابا، الحرارة بزاف. عدلت القهوة ديالي، شربت، وديك الساعة نشوفوا. دابا غنقول لكم شنو المعلومات اللي عاد تحتاجوها باش تعرفوا شنو هو العمل التطوعي. المهم العمل التطوعي هو يقدر اي واحد يعملو هنا في المانيا، وكاين بزاف ديال الانواع، وخصوصا كاين بزاف اللي كيخدموا في الخدمة اللي كتحتاج شي حاجة اجتماعيه، بحال مثلا تقدر تخدم في الطبيب، تقدر تخدم في دار الشباب كما انا خدام دابا، تقدر تخدم مع الاطفال. المهم كاينه هاد الخدامين اللي هما كيحتاجوا بزاف ديال العمال التطوعيين. انا كنخدم في دار الشباب اللي كاينه في ميونشن، و كخصني نعمل بزاف ديال les activités. مثلا كخصني نشوف الدراري شنو خصهم، كيعطيوني بعض البطاقات، وخصني انا بديك البطاقات نستعملهم باش نعطيهم السوارت ديال الغرف. هذه الخدمة بحال ديال الاوتيلات عاد تسمعوها. خصني نشوف الدراري شنو محتاجين، نشوف الافكار ديالهم، نناقش معاهم واش خصهم شي حاجة جديده. كنعملوا هنايا اجتماعات، كنعملوا بزاف ديال الحاجات، كنعملوا projet مع بعضياتنا. مثلا انا كنت عملت لهم شي مرة كنطيب شي حاجة ديال المغرب مع الاطفال، ولا مع الشباب كنطيبوا شي حاجه، كنعملوا البرجر مثلا ولا شي حاجة بحال هيدا. عملت لهم واحد Projekt كان الاسبوع اللي فات، عملت لهم ديال اللغة العربيه، شفنا كيفاش اللغة العربية كتكتب، عملنا بزاف ديال الحاجات، وكانت شي بزاف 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 ممتع للاطفال والشباب. المهم بقاو معايا نوريكم بعض الحاجات اللي كنعملها في الخدمه. المهم دابا صاحبي اللي في الخدمة كيصورني، وقيلا عييتو بالهضره. المهم ديك الساعة نرجع لكم. Ja, jetzt ist Präteritum. Ich sage, ich sagte. Du sagst, nein, das ist falsch. Du sagst S, T, S, S, S. Das ist S. Diese, oder? Ja, das da hier. S. T. T. Ja. Du, in Präteritum ist du sagtest. Du Sag. sagtest. T. Sagtest. Okay. Schreib mal. Was kommt jetzt? T. E. S. T. Ja. Ich sage, du sagst, er, sie, es. Was denn? Er. Er. Sen. Ja, genau. Was? Ihr sagt. Oh. Ich sage, du sagst, er, sie, es sagt. Schreib mal. Okay. Sagt. Was kommt jetzt? T. Jetzt? Einfach so. Fertig. Präteritum, ich sagte. Okay. Jetzt? T. T. E. E. المهم هنايا خصني نبقى ندرس مع الدراري الصغار اللي ما كيعرفوش اللغة الالمانيه، حيت كاينه بزاف اللي كيجيو عندنا لدار الشباب وما كيعرفوش اللغة الالمانيه. عليها خصني نبقى نخدم معاهم الحاجات اللي سهله. المهم هو انا باقي كنقرا اللغة الالمانيه، ولكن انا في niveau متقدم شي حاجه. عليها كنبقى نحاول نعلم الدراري الصغار كيفاش يهضروا وديك الشيء البسيط. كنعمل معاهم التمارين اللي كيعطيوهم في المدرسه. Und؟ ايه، المهم هنايا مثلا خصني نعمل، كنت صورت الواحد، ما نقدرش نوريكم التصاور. كان خصني نعمل، المهم بلاتي نغطي لكم على هادشي. خصني نعمل لهم ال Ausweis مثلا، شني الاسم، شني النسب، شني كذا وكلشي. ال Ausweis هما البطاقة اللي كيحتاجوا. مثلا دابا عطينا ال Zettel بالمعلومات ديالو، انا خصني نعمر المعلومات. المهم هنايا ماشي هادشي ماشي مهم، المهم هو الاسم وال فوقاش خلاق وكذا. هنايا مثلا كنعمل الحاجات الاخيرة باش نعدل البطاقه، هي انني كندخلهم هنايا. المهم كاين بزاف المراحل اللي كندوز منها، ومنها انا هادي انا مرة اخرى هذا موراها خصني نجمع هادشي كامل، الكاميرا باش صورت المعلومات وهادشي. المهم غنسالي الخدمة وديك الساعة نتلاقى معاكم. دابا انا في المترو، غنبغي نسالي الفيديو لهنايا. كنهضر شوية باش ما نصدعش الناس. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو. تنتظروني في فيديو جديد. ما تنساوش تخليو لي like و share و subscribe، تشتركوا في القناة وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي عنده اهتمام بالالمانيا وباللغه الالمانيه. صافي، تشاو.